عسلامة برشا فيكم سألتوني شنو هما لي بروسيدور باش نطلعو نقرا في فرنسا. دونك هيك علاش اليوم انا مع عباس باش نعملو فيديو باش نقسم لكم البروسيدور على 5 ايتاب. اما اول حاجه لازم تعرفوها اللي فما دي ديلي ا ريسبكتي. باش تكون حاضر الغونتري الجايه لازم تحضر البروسيدور من نوفمبر اللي قبل. ردوا بالكم راهي البروسيدور توفى مي جانفي الجماعه اللي باش يقراو بروميير اني ليسونس، والجماعه اللي باش يقراو دوزيام تروازيام اني ليسونس ولا ماستر توفى مي مارس. اول حاجه تعملوها تمشيو للسيت لانستيتو فرونسي دو تونيزي، خذوا رونديفو في التيست دو كونيسونس دو فرونسي اللي هو تي سي اف. الجماعه اللي يقراو باك سنه وماشيين يقراو بروميير اني ليسونس ولا ايتود دو سونتي يعديو تي سي اف دي ا بي، والجماعه دوزيام تروازيام اني ليسونس ولا ماستر يعديو تي سي اف دي بي سور اورديناتور. Dans les deux cas تنجموا تترميو على لي سيت هذوما. En attendant نبداو نحضروا الدوسي كومبوس فرانس. تمشيو للسيت نتاع كومبوس فرانس تونيزي وبعديكا تكليكيو على ايتود ان فرانس وتعملوا كونت. الكونت هذا شفيه فوز انفورماسيون بيرسونيل السي في نتاعكم. وكيكم في الباك حطوا لي بولتان دو نوت ا بارتير دو دوزيام اني سكوندير. وكيكم ديجا في الفاك حطوا لي زاتيستاسيون دو ريوسيت اي لي ريليفي نوت نتاعكم. وزادا كي نعملوا دي ستاج دي فورماسيون ولا دي اكسبيريونس بروفيسيونيل حطوهم زادا كيف كيف كل شيء ينفع. وبالطبيعه كل جوستيفيكاتيف لازم يكون بالفرنسي، وكلمه بالعربي لازم نترجموه عند مترجم معترف به في كامبوس فرانس. وهذه ليستا نتاع لي تراديكتور. وكي تعديو تيست سي اف ما تنساش تزيدوا في الليسته. ننصحكم لازم يكون النيفو نتاعكم مينيموم بي 2. علاش؟ خاطر فما دي زيكول ما يقبلوش ان نيفو انفيريور. جوستومون هاني باش نحكيو على لي فورماسيون. اهم حاجه في البروسيدور هذيا اللي هي شوا نتاع لي فورماسيون. لازم بالحق توسعوا بالكم تختاروا مليح بالكدا. الجماعه اللي باش يقراو بروميير اني ليسونس عندكم حق كان في 3 شوا، والجماعه اللي باش يقراو دوزيام تروازيام اني ليسونس ولا ماستر عندكم حق كان في 6 شوا. دونك بالحق لازم تعرفوا تختاروا مليح مليح مليح. لي شوا نتاعكم لازم يكونوا كويرون اي كونفورم مع البروجي بروفيسيونيل نتاعكم. اش معناها؟ معناها القرايه تحبوا تكملوها لازم تكون اون كونتينيتي مع اللي قريتوه ديجا. لازم يكون عندكم ان بروجي بروفيسيونيل تحبوا توصلوا له، يعني ثبتوا في لي ديبوشي دو لا فورماسيون لازمهم يوصلوكم البروجي نتاعكم. وكل فورماسيون لازم تكتب لها اون ليتر دو موتيفاسيون، مش كوبي كولي من الانترنت عاد تعملوا حاجه بيرسوناليزي. راهو كي فاليديتو دوسي ما عادش تنجموا تبدلوا فيه، دونك لازمكم تثبتوا من الاول بالكدا. فكملتوا الدوسي نتاعكم فاليديتو لي فورماسيون وقتها تنجموا تمشيو كومبوس فرانس وتعطيو الشيك. تمشيو لكامبوس فرانس من غير رونديفو وتهزوا معاكم الشيك. بس لوني قداش راني منعرفش وما نزلوا في الفخي. بغيف تهزوا معاكم زادا الكوبي نتاع التي سي اف، وكان مازلتوا ما عديتوش تهزوا معاكم الكونفوكاسيون اي سور بلاس باش يعطيكم الرونديفو نتاع لونتروتيان كامبوس فرانس. نهار لونتروتيان هذاك باش تهزوا معاكم لي زوروجينو اللي بالعربي ولا بالفرنسي باش تثبتوا فيهم. اون فيت سي اون ديسكوسيون دو 15 مينوت سهله على الاخر باش يسالك يقول لك علاش حبيت تطلع لفرنسا وعلاش اخترت الماستر هيكي وعلاش ليكول هذيك. بريف سهله على الاخر ما تستريسيوش. لونتروتيان هذا مهم علاش؟ على خاطر العبد اللي باش تعدي مع لونتروتيان عنده دور كبير في الاكسبتاسيون والريفو تاع لي زيكول اللي اخترتوهم. Alors, الكونكلوزيون تاوا اون فوا كملتوا الدوسي نتاعكم لونتروتيان نتاعكم والوراق نتاعكم جوست توا تستناو لي ريبونس نتاع لي زيكول. فما دي زيكول يجيبوا في مارس، فما دي زيكول يجيبوا حتى في اوت. مادام ما جاتكش ريبونس فافورابل ولا ديفافورابل اقعد تستنى. دونت وري بي هابي. وكا كملناش هالفيديو هذايا. اي كملنا حتى من عباس يشوف الوقت يعطي الصحة اللي عاونا. يلا نعمل عليكم اعملوا لايك وسبسكرايب وانزلوا على كل قوس باش ما يفوتكم حتى شيء. وهاني حاجتي ليا الكل اللي حكيت عليهم قبيله في الديسكريبسيون. يلا ان شاء الله زينه باي. كانوا بالعربي ما تنساوش ترجموه عند تراديكتور معترف بيه في كامبوس فرانس. معترف. اوكي. اما ما عرفتش كيفاش نوصل لهم. لازمهمش يجيو لفرنسا جوست خاطر يحبوا يخرجوا من تونس، لازم يكون عندهم بروجي. فما حق الكونت بلوكي ما حكيناش عليه ملايين زرقاء.